داري وانا يا راجل بيته، فهمي كلامي نعطي لك حكمة ومثالة، والبيت الحمراء تحكي لك تاريخ الرجالة، والطير الحر وين يحوم اي راهي نهالة. دار داري أنا بنت المدينة، ما وش نزيد القيمة، أنا يا بنت الدلال مازال تشوف مازال. اسمع يا راجل، la grippe ما خلاتش فيا. متشابهان شنو هذه؟ انا وياك. هذا متشابهان هنايا في الجو. وين هذا؟ يمو. واش من متشابه؟ انا مانيش نشوف خلاص ب la grippe. اي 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 اي. لا فتن لا السحور. ها؟ المرض سيدي عبد الله. يا وانا تاكل عليك، انا دايخ راكي عارفه، انا دايخ تاكل عليك، انت هي اللي تنوضيني في السحر. كون درت رفاهي نوض ناكل على روحي. ها انت يا عايشه كي تضب الريح كولي الريح على روحك. انا اسمع اسمع، انا نصح. واش نسمع؟ واش تحوسي؟ ما تخمش على اللي فات، خمم قريب العصر وما صبناش، مازال ما خممناش، ماشي ما صبناش، مازال ما خممناش واش ناكلو. ايه انت يا عاقه راكي تمشي بالتريسيتي علاه تاكل. نقول لك صح صح، ما ديري فطور مزية اليوم ماكش خدام. تجري بيتي انت. ايه مزية مانيش خدامه. اللي ما كاش ما تصوفينا. واش نصوفيك؟ راك شفنا كاش. انا نفطرك، انا نفطرك الفريت. اذا عاودتي تحوسي على الفريت درك نديرها لك. لا لا فريت حاجة واحدة اخرى ما كانش. رمضان صيام la grippe ونزيد الفريت. نوضي الكوزينة. لا لا اسمع اسمع، عملي هكا كاين واحد الكتب روح جيبهم نشوفوهم. ايه الخروطي ذاك اللي ظليت تشري فيه انت راكي معولتهم يفطروك. خمم كي يدن واش تاكل، غير روح جيبهم، روح نجيبهم بصح راه ما فيهم والو. روح معليش، راهي خسر الدراهم راكي تشري في هذوك. درك شوفي انت يا رايك وراه. يا راسي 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 يا ربي. هادوك ايه جيبهم. نعم هذا المطبخ الايطالي. ايطاليا ما همش صايمين. هذا المطبخ الهندي، قال لك لازم تطيب وانت تشطح. احنا ماناش طايبين نطيبوا. مانيش قادرة راسي. هذا المطبخ الصيني، بوجقللو والامور زرازم، ما راكي عارفه الامور تاعو. هذا رمضانك مبروك تاع الجزائر. استنى نشوف شوف شوف واش راح داير ذا المعلم. طاجين حلو بالقارص. قلب اللوز بعد التراويح. الشربه حوسنا على الشربه، طاجين الحلو والقلب اللوز، حنا مازال ما لحقنا لهمش. استنى نلقى لك الشربه. هاليك شوربة première جات. هاي ورا شوف شوف شي حاجة تما. فريك ومعنا. اي روح. استنى نشوفك واش حاجة واحدة. شوربة نتاع النصفيه. شوربة ليلة سبع، علاه كل شوربة وليلتها والله كيفاه دير فيها la date تكتبها في الكيك وتوقع لا. انا تخلاطك هذا رايح نديه الكوزينة وانت هي déjà حاجة راكي ما تبنيش. ما نستبنش، ما قلبك ما نستبن ما نشوف. لا وين اللي يهدر على البنه؟ بنه من كتابك، ليلى تاكلي من كتابك، هذا رايك تزوجت روحك خلاص. يعطيك الصحة ولا الراء سلكتني. كون راني في بلاصتك هنايا انا داير. ايه هذه بكنيشه من زمان في سوق انا باكيني البصله انتي كي كبرت. هذه كاع في جرة لاله مولاتي، هذه كي المعزه تحبس قا في الضيق ما جاهاش كاع المرض قا نهار اليوم. باه نقعد انا نمرقص في البصله وتفوح ريحتي. انت واش راه تقول؟ واش راه مازال؟ هذه انا كملناها. لا يهم كاين وراك هي المغرف، ولا انا ندير لها مغرف، راح ندير لهم انا. استنى واش نهيت فلفل كحل. هاكي هنا المغرفه. نستنى فلفل ملح هكذا. واش نزيد؟ مسكين جبير، منين ندبر لك مسكين جبير انايا؟ المسكين هنا وجبير ما كانش والله ماني داير. هذه تي نزيد منك شوية. خلاص هذون ودبر راسها. من بعد استنى دعها تغلي، وبعد ان تغلي واش رايح يصرى؟ مقروط بالقلب اللوز. شنو هذي بعد ان تغلي مقروط بالقلب اللوز؟ صفحة ما كانش. شنو بعد ان تقلي درك انا نطيبها ناكلها نلوحها دبر راسها. انا هذه اللي عرفتها تاكل ولا ما كلاتش. هذه كاين الصانيبو رايح، هذه normalement شلاطه واجدة. الاخرى انا ثاني تقريبا درك، وانا على من تقريبا ها هاي صوالح دبر راسها ما يخليها. سلكتها سلكتها يا اخي، بالك برك تكون طيبت لها مالحة تاني تو ما تداواش كيما المسوسه. هو الكتاب هذاك ناجح واش بك؟ ياك لا باس به، لا باس به. وشنو؟ والو لقيت فيه كلش الكتاب حتى الجواز. شنو راكي معولة نزردها لك انا ولا شنو؟ تاع تحوسي تفطري اي حوز شربه ولا بها ميته، غدوه كي تريحي ديري واش راكي شاد. معليش déjà انا ما نستبن ما راني نشوف قدامي. نحن نغسل هذيك زينة. نحن نغسل وجهي بالك نصحصح شوية. اوي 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 راسي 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 دوك نرجع. يا شم هاك تحب تجوز وقتك. استنى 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 نوضي خلي لي بلاصة. استنى ما قدرتش على بالك la grippe تعيي. يا ربي وقت نحكم بلاصتها يا ربي. يا بلاصتك راه ليا. لا لا تحسب روحها لون جابت السلطان. انا نخدم عليها البر نخدم عليها الداخل، والله ما غير تاكلي شوربة، واذا ما عجبتك الشوربة صانيبو حق راكي ما تسبني في والو. غريزيل قطران اللي جات تاكليها هذه. راني مفطر في روحي وما تبرايش قدوة قال روحي داخل. ما سحرناش البارحة ماما، ما سحرناش. ايوا دوك هو راه بيطيب الحق تاع ربي ومعاوني. تشب. يا ماما مانيش نشم ماما، ما بالش même pas واش دار. ما يشتريح كاع ما كاش، مانيش والو. خلاص دوك نزيد لهم. صح ماما، من بعد نعاود لك. صح روح راح نزيد لها شوية ديال المرقه تاعو، حاجة ما يتريح. نزيد شوية تاع الملح هكا، يدو مسوسه بعيد الشر. وزاد خلى لي هنا الدنيا هكذايا. اي الكتاب تاعو. واقيلا ما نقدر. واقيلا رايح نمرض لك غدوه. لا لا بعيد الشر عليك، خليك من نهار تاع اليوم ومن بعد ساهل. نمرض ما فيهاش مشاوره، انت لازمك تريحي اليوم ما فيهاش. شوفي كيفاش ديري حل. نوض من بلاصتي، نوض خليني نروح. روحي شوفي راه واقيلا جارتك قبل، روحي شوفي الباب راهي. يا ربي العزيز شحال نعجز نمشي كي نكون مريضه. دقيقة. يا ربي يا ربي أنا مريض، هي مريضة، الفطور، رمضان، ميزيرية، واش راح يدير الواحد درك؟ قيل نروح لدارنا أنا ونديها لدارهم ونتهنى كاع من شدها هذه. أوه كتر خيرها. أوه أوه المطلع، هاتي لي نسلم على المطلع. أوه لا لا. راك صايم مقعد. مطلوعة تسلمي عليها واش بيك انت شوفي. أوه شوفي المعيشة، ديها معاك كي تكون رايحة. شوفي المعيشة قاتلتنا بالخبز. أوه مطلوعات هي مطلوعة. ندي المطلوعة نحكي معاها شوية في الكوزينة نشوف شربتي هذيك. خليني نكمل شوية. انت نقول لك حاجة ما تزيديش تريحي نسمية، راكي رايحة تعديني دي طرشونتي وبدا يريحي. انا مانيش طايق نزيد نهار واحد اخر. يا ربي العزيز. هذا يقول لك رمضان تاع التعب، انا رمضان ليا هاد الخطرة تاع الراحة. يا ترى ديك الماكلة. اسمع. اي تشم، نوض نوض. وش بيك؟ وش بيك؟ وش بيك؟ كنت حارب، وش بيك؟ حرقت الشوربة هذيك ولا ولا نشفت على بالي ولا وشنو. نوض نوض. اي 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 اي، واش بك؟ كنت نوم بلي تحرقت. يا ودي مش حرقت. صاحبك وقيلا نشم ريحه الحريق، غير نوض. تكون المنشف. ها روح على اخر، وش بيك؟ هذه هي. على قال لك ما ماني. تشوف زوج متفاهمين قارة في الدرك على واحد، بصح انا اليوم راه الدرك ورمضان والزقوق. تشم. تفكر انا اموراتي هذه والله راها تقول لا ريحه لا حيه. يا ودي جرتها قاحسك هذه الطفلة هذه. شنو الحية؟ هتقول لا ريحه لا حيه، الواحد راه تقول يطيب في النيل. هذه ثاني واقيلا ما فيها. اش ملحت فيها بليقه هذه واقيلا راها تعود الرسمي كاع. انك شي حاجة راها فايحه. هذه والو. او ندير لها من هذه وخلاص. شنو هي؟ مانيش عارف. ندير لها وخلاص، المهم تطلع كاش رويحه. ها هذيك هي ولا هاي ربي لا. ها كيما هاك خلاص تحسن شوية ايدك. استنى المقرب. ها بالعافية تاكل والله الله لا كلات. اوي اي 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 اي. اوه. وش ميزان طالعه هابطة بيسطونتي. اقعدي تقعدي في القبر راني نتفرج انا. هنا انا قاعد هاك. استنى نحي لك هذه. ايه نحي نحي يا ولا مؤذن راه واقيلا يخربش راه درك. لا لا مازال مازال. لا لا درك. بيد ما نعمر هذاك هو. استنى نعمر لك. شوف هذيك. هذه هيا نسبق نعمر لك. هذه الشربه انت طيبتها؟ درك تشوفي البنه. حتى انا بديت تسرحني فيه، سما من دوك نقدر نستبن. وانت شوية واقيلا. والو انا راني واقيلا بديت نلصق. انا كي رقدت مليح بديت نحس روحي واقيلا ويدن. راك تسمع؟ حط ال portable ويدن ويدن. بسم الله بسم الله. غير حتى لازم نزقي لدارنا نقول لهم صحة فطوركم، صح خلي نسبق ناكل ومن بعد ساهل. فينا شوية خلاص. روح. يا ربي اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. ان شاء الله. بسم الله. بسم الله بسم الله. شنو هذا؟ او انا لصقت خلاص. على بالي. اعطيني شو papier. اعطيني شو papier. لا لا اعطيني التم تاع البواطه. رانا كاع مرضى وشني اخ. حتى ال papier ما قدرتش تمدلي. او انا من وجيتكم مرضي داركم تريحي ليش قاعدين هنا. والله نسكنك في الدوش كنتم مو منك للمال دبر راسك انا كاع ما نشوفكش. هذا مش القطة. مسكين يا خاه. كبير. هاك على بالك واش بي عطيت له واش طيبت؟ عطيت له واش طيبت؟ لا هو صايم لازم تفطريه، ما تعرفيش تقولي له روح كول في جهة واحدة اخرى. والله رغبني مسكين تعرف مصباح. انت تدوزن ويشم في الريحة، قلت معليش نمد له. روح على القط يجري على معدتك. قال لك حنا كرامة هو يستاهل. لا لا يروح يجري على معدته درك. في بيتك وقيله بالاتسه. والله اوي اي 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 رمضان تاع هاد الخطرة الله يخرجوا على خير. اسمع، درنا زوج كيسان tisane. هذا ما مازال هذه الكاطع. او شيت باطا جديدة خبيت هذيك الخطرة على عهد ربي رانا صبناها. مليح هذا بيدبر. ما ترفديش عليا بالاثار، ما عنديش لي جونيتي.